ألبرت أينشتاين كان من أكتر الناس اللي عنده براعة شديدة في حل الألغاز ومسائل الرياضيات اللي سابقة سنه وتفكيره، لدرجة حتى إنه لما كبر بقى فيها ألغاز كتير على اسمه، بقى عايز يشوف طلابه هيفكروا فيها إزاي. بس إيه اللي يحصل لو قلتلك إن أينشتاين نفسه كان قرب يتخدع في اللغز؟ ومش بس كده، ده كان لغز بسيط كمان. طب وفيها إيه يعني من خدع في اللغز؟ خلي بالك ده أينشتاين اللي بنتكلم عليه، واحد من أعمدة الفيزياء الحديثة. كفاية إنه القرن اللي فات عمل 4 إنجازات، لو كان أي حد في عصره عمل حاجة واحدة بس منهم كان هيعتبرها إنجاز بقية حياته. فوتو إلكتريك إفكت، براونيان موشن، سبيشال ريلاتيفيتي، و E equal mc سكوير اللي تعتبر اشهر معادله في العالم. فلو في اي حد يقدر يحل الغاز فهو بالتاكيد اينشتاين. نقول الحكايه بقى. الحكايه بتبدا بالطبيب النفسي ماكس هورسهايمر اللي هو اينشتاين كانوا صحاب جدا. في اوائل الثلاثينات ماكس واينشتاين اتنفوا لامريكا بعد نجاحهم في الهروب من القوى النازيه في المانيا. اينشتاين في ولايه برينستون وماكس في ولايه نيويورك، وكان بيتم التواصل بينهم عن طريق الرسائل. فماكس في الوقت للتالي كان بيحب يرفع عن اينشتاين بشويه الغاز. وفي سنه 1934 وكمان ماكس كان طبيب نفسي حب يلعب مع اينشتاين شويه، فبعت له لغز. اينشتاين وصل له اللغز وحاول يحله كعادته، وكان اللغز بيقول: تخيل احنا عندنا تل، والتل دي كانت ميل طالع وميل نازل، وكان في عربية قديمة عايزة تطلع التل ده، وعلشان هي قديمة ما تقدرش تطلع التل ده بأكتر من 15 ميل في الساعة. السؤال هو لو كان متوسط سرعة العربية في الرحلة كلها 30 ميل في الساعة، ايه هي السرعة المطلوبة للعربية علشان تنزل من على التل ده؟ دلوقتي وقف الفيديو وجرب تحلها لوحدك. كلنا عارفين ان السرعة بتساوي المسافة على الزمن، وبسهولة نقدر نستنتج منها ان الزمن بيساوي المسافة على السرعة. دلوقتي لو جينا ندرس مشوار العربية وهي طالعة هتلاقي ان احنا معانا المسافة والسرعة، فبسهولة نقدر نجيب زمن الطلوع واللي هيطلع 1/15 من الساعة او 4 دقايق. نفس الكلام لو جينا ندرس مشوار العربية بس على الرحلة كلها، هتلاقي معانا مسافة وسرعة فنقدر نجيب زمن الرحلة كلها واللي هيطلع بالصدفة برضو 4 دقايق. بس بما ان زمن الطلوع وزمن الرحلة كلها زي بعض بالظبط، ده معناه ان زمن النزول صفر. ودي هنا كانت المفاجأة بالنسبة لأينشتاين، لأن الزمن عندك عشان يبقى بصفر ملهاش غير تفسير من اتنين: يا إما المسافة اللي انت قطعتها في المشوار بصفر، وده أكيد مش صح لأن العربية وهي نازلة مشيت ميل، يا إما العربية نزلت بسرعة لا نهائية علشان تقطع الميل ده في صفر زمن، وده برضو أكيد مش صح لأن احنا عارفين إن مفيش حاجة في الكون أسرع من سرعة الضوء. فبالتالي ده سؤال مش صح اصلا، ده كان مجرد سؤال من ماكس انه يخدع بيه اينشتاين. وبالرغم ان اينشتاين كان قرب يتخدع باللغز البسيط ده الا انه استمتع بيه، ورد على ماكس وقال له: انا ما لاحظتش غير وانا بحسب ان ما بقاش في وقت متبقي للنزول اصلا. وده يثبت لنا مهما كنت عبقري ممكن تغلط غلطات بسيطة. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وشير وسبسكرايب وتفتح النوتيفيكيشنز عشان تشوف فيديوهات الجديدة، وشكرا.